السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة جاي اعمل لكم ريفيو عن غسالة LG فوق اوتوماتيك. لو عجبك الفيديو متنسيش تعملي لايك للفيديو واشتراك للقناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم قناة ام وبنتها. النهاردة جاي اعمل لكم ريفيو عن غسالتي، هي غسالة LG فوق اوتوماتيك. ناس كتير قوي بتخاف تشتري الغسالات الفوق اوتوماتيك، بيخافوا دي ما بتنضفش الابيض، ما بتنضفش الغسيل كويس. لا، طب واحنا نجيبها ليه؟ طب في انواع كتير، نجيب ايه وايه الاحسن وايه اللي بينضف وايه اللي ما بينضفش؟ مش عندي ناس كتير. اكتر الناس عندهم الغسالات النص اوتوماتيك اللي هي بحودين، او اللي هي الاوتوماتيك اللي هي الباب بتاعها من قدام. هقول لكم مميزاتها وهقول لكم عيوبها. دلوقتي اهي الغسالة بتاعتي، ده الكفر بتاعها، ودي الغسالة اهي، والبادج بتاع LG، والغسالة اهي من جوه. الحوض بتاعها كبير، هي غسالتي 10 كيلو. ودي البرامج بتاعتها، يعني هنا الزرار بتاع الغلق والفتح، وهنا زرار التشغيل، والزرار ده بتاع البرامج، بتختاري بيه البرامج. في برنامج تنظيف الحوض، في برنامج مفصل ان انتي بتفصلي الهدوم اللي بتخافي عليها بتحطيها فيه. وحاطين جنبه علامة النجمة اللي هي الحاجة اللي انتي بتحبيها وبتخافي ان هي تبوظ في الغسالة. وده المادي، وده الصوف، وده الجينز، وده الغسيل السريع. اي حاجة عايزة تغسليها بسرعة ومش وسخة، هي مجرد بس فيها شوية تراب. وده الغسيل التركيز اللي هو عايز غسيل كتير، وده العقلي اللي هو الغسيل العادي. دلوقتي هشغل لكم الغسالة اهي بتشتغل، وهي لما بدوس على زرار التشغيل المروحة اهي بتشتغل جوه. هوقفها، وزرار البرنامج اهو، البرامج بتختاري البرنامج من هنا اهو، تختاري البرنامج اللي انت عايزاه. وهنا زرار العمليات، يعني مثلا عايزة هو منور لي هنا غسيل وشطف وتجفيف. مثلا عايزة تغسلي بس، بتدوسي على العمليات اهو، بيجيب لك غسيل بس. عايزة غسيل وشطف وتجفيف، عايزة تجفيف بس، عايزة وتجفيف، عايزة شطف بس، تختاري منه. دي شاشة ديجيتال بيحسب لك فيها الوقت بتاع الغسيل، وبيجيب لك لما الغسالة بتشتغل بيجيب لك هنا هو في أي مرحلة. يعني دلوقتي هيجيب لك هو في مرحلة الغسيل هتلاقي لمبة الغسيل منورة، في مرحلة الشطف والتجفيف هيطفي لك لمبة الغسيل وهيشغل لك لمبة الشطف والتجفيف. في مرحلة ان هو بيعصر هيطفي الشطف والغسيل وهيشغل لك اللمبة بتاعة العصير او التجفيف. وفي هنا دي لمبة النقع السريع، يعني انت لو عايزة غسيل تنقعيه شوية في الغسالة بتشغلي الاربع زراير دول مع بعض من الزرار ده. بينقعلك الاول حوالي مثلا 10 دقايق الغسيل، وبعد كده بيبتدي ان هو يغسل. انا بستعمل البرنامج ده في الغسيل الابيض، بسيبه يتنقع شوية مع المية والكلور والمسحوق، وبعد كده بيبتدي هو يشتغل. وهنا تأجيل التشغيل، الزرار ده بتاع تأجيل التشغيل. يعني مثلا عايزة تشغلي الغسالة كمان ربع ساعة، بتظبطي الزرار دوت على ربع ساعة مثلا، وبعد ربع ساعة هي بتشتغل لوحدها، لانك طبعا بتبقي مشغلة الغسالة. في هنا مستوى المية، هو حسب كل برنامج بيحدد لك مستوى المية. يعني انت حطيتي شوية هدوم صغيرة بيحطلك مستوى المية صغير، هدوم وسط بيحطلك هدوم وسط، غسيل كتير بيعملك اللي هو الغسيل الكتير. وهو هنا عاملك بالكوباية تحطي مسحوق قد ايه. طبعا انا مبستخدمش مسحوق الاوتوماتيك اللي هو مع الكوباية، انا بستخدم المسحوق العادي. هكلمكم بعد كده عن المسحوق وطريقة التنظيف. هيجي بعد كده بقى هنا الزرار ده اسمه اختياري. يعني ايه اختياري؟ يعني مثلا عايزة تنشفي الهدوم
يعني نص تنشيفة. بتختاري اهو النص التنشيف. في شطف اضافي، بتدوسي على الزرار بيشطفلك مرتين بدل ما يشطف مرة واحدة او مرتين، لا بيشطف 3 مرات مثلا. في تجفيف بالهواء اللي هو بيجففلك الهدوم خالص، يعني ما بتبقاش مبلولة اصلا. وفي هنا ده المية اللي هي درجة حرارة المية، في بارد وفي سخن. هي غسالتي فيها بارد وفيها سخن. بتعملي لها السباك بيعملك وصلتين، وصلة للبارد ووصلة للسخن. مثلا عايزة تشغلي بارد بس، بارد وسخن اللي هي مية دافية، عايزة تشغلي سخن بس. دلوقتي انا بغسل فيها دي كده البرامج. انا بغسل بقى فيها ازاي؟ انا اهو بشغل الغسالة من هنا، بشغل الغسالة من هنا، بختار بدوس التشغيل وبختار البرنامج اللي انا عايزاه. انا اكتر وقت بشتغل على البرنامج اللي هو العادي، اللي هو ده، اللي هو البرنامج ده. لما بدوس هنا الحلة كده بتعمل وزن للغسيل. الحلة كده بتعمل ايه؟ بتعمل وزن للغسيل، بتوزن الغسيل. الغسيل ده شوية، الغسيل ده كتير، بتعمل له وزن. وعلى حسب الوزن بيبين لك بقى هنا على الشاشة الديجيتال دي هيقعد غسيل قد ايه. يعني مثلا الغسيل شوية حبة صغيرين هيغسل 10 دقايق، الغسيل شوية كتار هيغسل نص ساعة، ساعة الا ربع كده. وهنا بيحسب لك مستوى المية، وعلى قد مستوى المية انتي بالنظر او بخبرتك بتشوفي هتحطي مسحوق قد ايه. وهنا بختار سخن او بارد. انا لما باجي اغسل الهدوم البيضاء بختار البرنامج السخن. الهدوم الداخلية يعني بختار البرنامج السخن، وبحط الغسالة بتاعتي بشغلها مسحوق، بحط لها مسحوق عادي وكلور عادي، مش مسحوق اوتوماتيك ولا كلور اوتوماتيك. وبصراحة ده موفر كتير لان المسحوق بقى غالي والكلور كمان بقى غالي جدا. آه، ساعات بجيب لها كلوريكس وساعات بجيب الكلور العادي، بس المسحوق على طول بجيب اللي هو مسحوق اوكسي اللي هو العادي، او اي مسحوق انت عايزاه. انا الصراحه بستخدم اوكسي بينضف كويس. هنا بقى في الحله اهي من جوه واسعه ما شاء الله وكبيره. في هنا بقى محتويات الغساله من جوه ايه. في هنا حطيتلك درج بتحطي فيه الكلور اهو، علامته حطيت CL، دي العلامة بتاعت الكلور. بحط الكلور من هنا. الصراحة انا ما بستخدموش، هقولك في الاخر انا بستخدم ايه وبعمل ايه في الغسالة. وهنا حطيتلك ده هنا ده الشبكة اللي بتنضف الهدوم. في شوائب، في تراب، في وبر، في اي حاجة بتعلق في الشبكة ديت. وحطيتلك قصادها الناحية التانية برضو في شبكة. وهنا الدرج عليه علامة وردة اهي لو شايفاها، بتفك كده اهو، وبتحطي فيه الدوني او المعطر اللي انت بتحطيه للهدوم. وفي الدرج ده بتاع المسحوق، انا بستخدموش الصراحة لان لما بحط المسحوق وباجي اشغل المية بتنزل من هنا، فالمسحوق اللي بيتحط في الدرج كله بينزل في الغسالة. فانا بعمل ايه دلوقتي، او انا بستخدم الغسالة ازاي؟ دلوقتي الغسالة بحط فيها الهدوم، بتملى ميتها. بعد ما بتوزن وتملى ميتها بحط المسحوق اللي انا عايزاه، وبحط الكلور. لو غسيل ابيض بحط كلور ابيض، غسيل ملون بحط الكلوريكس الملون. ما بحطوش هنا لان انا لما بحطه هنا بينزل في الغسالة. طب وانا ايه لازمتها؟ لا، انا بحط في الغسالة على طول. وهنا بحط المعطر، وساعات بحط المعطر في الغسالة برضو على طول، وبشغل الغسالة عادي. الغسالة ما شاء الله عليها بتنضف كويس جدا، بتنضف الابيض بيطلع حلو ونضيف. الزهرة بزهر الغسيل ازاي؟ بحط الغسيل الابيض بياخد شطفة. الغسيل الابيض على البرنامج العادي بيديكي شطفتين عشان يشطف الغسيل كويس من المسحوق. بسيبه يشطف اول شطفة من الرفس، والشطفة التانية بتعمل جرس. الغسالة بتعمل موسيقى كده اهو، بتنبهك ان انا خلاص دي الشطفة التانية هبدأها، وهبتدي ان انا اعصر. طبعا بلحقها وبوقفها من زرار التشغيل ده، بيوقف مؤقت.
بوقفها وبشغل بطفي كده الغسالة، وبعد كده بطلع الغسيل الابيض بحطه في كروانة بلاستيك، وبعد كده بسيبها تملى المية بتاعتها اللي هي وزنها اصلا، وببقى مدوبة شوية اللهم صل على سيدنا محمد، شوية زهرة في كوباية او في مج او اي حاجة بدوبهم كده. انا عاملة بلاستيكة للزهرة للغسيل عشان ما استخدمهاش في اي حاجة بعد كده. بدوبهم وبعد كده بدلقها في الغسالة، وبعد كده بشغل البرنامج دوت الغسالة تلف لفة ان هي تقلب الزهرة في المية كويس، يعني بتاع دقيقة كده. بعد كده بنزل عليها الهدوم البيضة واحدة واحدة، وتكون الهدوم نطراها كده اهو او منفضاها، بحيث ان الهدوم ما تبقاش مكان الشطفة الاولانية بتعصر بعدها، بحيث ان هي بعد الشطفة الاولانية الهدوم بتكون معصورة ومكلبشة كده اهو في بعضها، لا بتهويها وبتحطي بتشطف بقى شطفة الزهرة، وبعدين بت... بتجفف عادي. ده كده الغسيل الابيض. وزي ما قلتلك بشغل برنامج اللي هو بتاع المية السخنة للغسيل الابيض عشان الهدوم تبقى نظيفة ومتعقمة وكل حاجة. هنا لما هقفل الباب ده كده الغسيل الابيض. في عندي ورا هنا اهو، بصي دي وصلة المية الساقعة، ودي وصلة المية السخنة، وهي ليها صرف من ورا في الحيطة، ليها صرف بتاعها لوحدها. دلوقتي الغسالة ده كده غسلت فيها، والغسيل الملون عادي بشغل برضو البرنامج العادي، وفي برنامج للجنس والصوف، وفي برنامج مثلا هتغسلي حاجات نايلون، طرح، قمصان نوم، في اللي هو الغسيل السريع او اللي هو المفصل الحاجة اللي انت بتخافي عليها. تمام كده. هنيجي بعد كده نتكلم الغسالة بننضفها ازاي، او الغسالة اطفيها. الغسالة بنضفها ازاي. الغسالة مرة في الشهر بتمليها في حاجة هنا اسمها تنظيف الحوض، في حاجة اسمها تنظيف الحوض اهي، وضحت اهي. تنظيف الحوض دي بتدوسي على البرنامج بيملى اوتوماتيك الغسالة، بيملى اوتوماتيك الغسالة مية لحد اخر الحلة، بتفضي فيها ازازة خل، بتفضي فيها ازازة خل وبعد كده بتشغلي البرنامج بتاع اللي هو تنظيف الحوض. بعد ما بتشغليه بيغسلك الحلة كويس جدا، وبعد كده هي دي كده تنظيف الغسالة، هو كده نظف الغسالة. مميزاتها النور عندي بيقطع دلوقتي، النور لو قطع بيقطع والغسالة مثلا شغالة، لما النور بيرجع تاني الغسالة بترجع تشتغل تاني. على اخر حاجة هي كانت شغالة عليها، يعني مثلا هي كانت شغالة على الغسيل والنور قطع بترجع تكمل غسيل، شغالة على الشطيف بترجع تكمل شطف، شغالة على العصر بترجع تكمل عصر. مش محتاجة بقى ان انا اقول ايه ده، طب هي دلوقتي النور قطع، طب هي دلوقتي كانت شغالة على ايه، او مثلا انا مش عارفة شطفت ما شطفتش، عصرت ما عصرتش، لا هي بترجع تكمل تاني مع نفسها. هي الصراحة ما شاء الله عليها كلها مميزات. ده كلام بأمانة، يعني انا بوجه الكلام ده لكل عروسة عايزة تشتري حاجة نظيفة تحطها في بيتها وتنساها، مش كل شوية تقول لا طب يا ترى بتغسل ولا ما بتغسلش، يو دي ما بتنضفش، يو دي مزهقاني، يو دي كل شويه اجيب لها صيانه. لا هي ما شاء الله عليها جميله وحلوه، بتنضف الغسيل كويس الابيض والالوان، بتنضف الجينز كويس. فيها ميزه انها بترجع تشتغل تاني اوتوماتيك. في هنا ميزه ان لو عندك اطفال بتدوسي على الزهرين دول، مكتوب هنا قفل الاطفال، بتدوسي على الزرارين دول بيقفل الغسالة، العيل بيفتح الباب ما بيتفتحش. وهي فيها ميزة كمان، طفل مثلا عندك جه فتح الباب كده اهو بتوقف غسيل خالص، يعني لو بتغسل الحلة بتوقف عشان لا قدر الله طفل قريب للغسالة بيرمي فيها حاجة بتاع تبوظ الحلة طبعا، لا هي بتوقف لوحدها اول ما بتفتحي الباب. مميزاتها برضو عندك مثلا حاجة عايزة
تكملي حاجة نسيتيها مثلا في الهدوم وعايزة تحطيها، ده انا كنت حتى الغسيل الابيض ونسيت احط فانيلا بيضة. الاوتوماتيك طبعا ما فيهاش الميزة ديت، لا هي فيها الميزة ديت، بتفتحي الباب عادي وبترجعي تحطي فيها الغسيل بتاعك اي حاجة انت ناسيها. عيبها الوحيد، هي فيها عيب واحد بس، عيبها الوحيد ان هي ما ينفعش طبعا تحط فوقيها رخامة، ما ينفعش ان هي تنزل تحت رخامة، لا هي بيبقى ليها مكان لوحدها. يعني انا هنا حطاها في ركن جنب الحيطة، هي بيبقى ليها مكان لوحدها، ده بس عيبها الوحيد، ما فيهاش اي عيوب تانية. دلوقتي عايزة اقولك شوية نصايح بيقولوها قالها لي بتاع خدمة العملاء، مش لغسالتي، ده كان لغسالة ماما. غسالتي ما شاء الله عليها بقالها عندي دلوقتي حوالي سنتين، انا متجوزة بقالي سنتين، ما شاء الله عليها يعني. بصراحة هلكها غسيل عندي ياسين اللهم بارك، طفل صغير، فكل شوية طبعا انتوا عارفين الاطفال كل شوية بنغسل هدومهم، وكل شوية بننضف هدوم كتير في الصيف، كل شوية غيارات. آه دلوقتي الراجل لما كان عند ماما في خدمة العملاء طبعا مصيبة كبيرة. ماما من نوع، هي ماما موظفة، فدلوقتي ماما من النوع اللي بيجيب الهدوم ويرمي في الغسالة، يجيب الهدوم ويرمي في الغسالة، ما بيتفتش الهدوم كويس. فطبعا وقع العملات ساعات بيقع مننا مثلا جنيه نص جنيه في الغسالة. اتضح ان ممكن الجنيه او النص جنيه او اي عملة معدنية بتعدي من حلة الغسالة وبتقع في قعر الغسالة. في الحلة بتاعت ماما كانت بترج وطلع لها صوت عالي، جبنا بتاع خدمة العملاء قال لا طبعا، فكها وطلع هقول لكم ايه، حصالة. ماما كانت عاملة الغسالة بتاعتها حصالة العملات المعدنية، آه، تقريبا كانت بتحوش فيها ولا ايه، طلع عملة كتير بقى، جنيهات وانصص وقربة، وما اقولكوش بقى مصدية طبعا من المية ودايبة خالص، يعني الجنيه مش جنيه ده، مكان الصدى مهري خالص وعبارة عن فتافيت. خلي بالك وانتي بتحطي هدومك وهدوم جوزك، الجيوب دايما بتاعت هدوم ازواجنا بيبقى فيها العملات، بيبقى فيها ورق، لا فتشي كويس، فتشي كويس. ولازم لازم لازم الغسالة الفوق اوتوماتيك تعملي لها تنظيف، دورة تنظيف بإزازة خل، لازم كل شهر، كل شهر تعملي كده، لان الحلة مكان الكلور ومكان الربس ومكان الحاجات دي كلها بيكون زي مادة كده اهو، ما بتنضفش بقى الغسيل كويس، بعد كده تيجي بعد كده تقولي ايه ده، غسالتي كانت بتنضف ودلوقتي ما بقتش بتنضف، لا. اعملي لها دورة خل هتنضف كويس وهتبقى كويسة. هي ازازة خل بس مرة في الشهر، مش هتكلفك حاجة او مش هتعمل حاجة تشتري بيها غسالتك، هي ازازة خل هيعتبر بتشتري بيها غسالتك. بس دي الحاجات اللي انا فاكراها. ما تنسيش عملات، ما تنسيش اي حاجة من دي. آه دي كده مميزات وعيوب الغسالة، لو افتكرت حاجة تاني هبقى اجي واقولكوا، وهعمل فيديو ان شاء الله تاني عن ازاي بغسل الغسالة او ازاي بغسل فيها الغسيل الابيض. عشان كل عروسة حابة تشتري غسالة هوريكي الغسيل بتاعي بيطلع ازاي، ما شاء الله عليه بيطلع ابيض ونضيف ومفهوش اي بقع ومفهوش اي حاجة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.